هنا على متن السفينة الأمريكية كوينسي في مياه قناة السويس، ولد التحالف الأمريكي السعودي عام 1945. مباحثات الملك السعودي الراحل عبد العزيز بن سعود والرئيس الأمريكي فرانكلين روزفلت حينها أنجبت على ظهر كوينسي ما عرف لاحقاً بالنفط مقابل الحماية، قبل أن تتدحرج كرة ثلج العلاقات لتشمل كل دول الخليج. سنين مرت والصورة التي يراها البعض لهذا التحالف تبعية، لكن السنين العشر الأخيرة غيرت وقلبت كثيرا من المعطيات بملفات اختلفت حولها دول الخليج، خاصة السعودية والإمارات مع واشنطن. وأخيرا جاء الغزو الروسي لأوكرانيا ليبرز شرخا في العلاقة بين واشنطن واثنين من أقوى حلفائها في الشرق الأوسط. إنهما عملاقا النفط اللذان أبرزا أخيرا استقلالية دبلوماسية على الساحة الدولية. فعلى عكس ما توقع الأمريكيون بعد الغزو الروسي لأوكرانيا، لم يصدر عن دول الخليج مواقف مؤيدة لإدارة الرئيس جو بايدن الديمقراطي الذي يحاول خنق موسكو بكل السبل المتاحة بما فيها الدبلوماسية، بل على العكس رفضت الإمارات مرتين إدانة روسيا ببيانات مجلس الأمن. أما السعودية فامتنعت عن تلبية طلب بايدن زيادة إنتاج النفط لخفض أسعار الطاقة، ما اعتبر خروجاً عن سرب الغرب، حتى أن الأمر وصل بالرياض لاستفزاز واشنطن عبر قبول التبادل التجاري مع بكين باستخدام العملة الصينية بدل الدولار الأمريكي. فما قصة انقلاب الحال؟ وهل ما عادت دول الخليج ترى بأمريكا حليفاً حقيقياً؟ منذ اندلاع الحرب الروسية على أوكرانيا وبدء الاصطفافات الدولية، بدا واضحاً أن الإمارات والسعودية تنأيان بنفسهما عن هذا الصراع، ليس فقط حتى لا تغضب روسيا، بل أيضاً لأنهما ما عادتا تهتمان كثيراً بغضب واشنطن، ما أثار الحديث عن تحضير الدولتين الخليجيتين لشرق أوسط مختلف قائم على احتمال انقلاب الحليف الأمريكي جراء سياسات الحزب الديمقراطي الذي لطالما صنفته دول الخليج كحليف غير موثوق به حان دخل بايدن البيت الأبيض. هذا السيناريو جاء تأكيده عندما امتنعت الإمارات التي تتولى حالياً رئاسة مجلس الأمن الدولي عن التصويت على مشروع قرار أمريكي ألباني يدير الغزو الروسي لأوكرانيا. حينها انجلى موقف أبو ظبي غير المرضي لواشنطن أكثر فأكثر، وبعدما تسببت به الحرب على أوكرانيا في ارتفاع تكاليف الطاقة، قاومت دول الخليج وعلى رأسها السعودية الضغوط الغربية لزيادة إنتاج النفط بهدف كبح جماح الأسعار، حيث أعلنت السعودية موقفها صراحة بوجه أمريكا وأوروبا والتزامها بالحصص الإنتاجية ضمن تحالف أوبيك بلاس النفطي بقيادة موسكو والرياض، ما أوصل رسالة بحسب محللين خليجيين بأن أكبر اقتصادين عربيين السعودية والإمارات تسعيان إلى سياسة خارجية مستقلة قائمة على المصالح الوطنية، وأن السعودية والإمارات رغم أنهما يفضلان دائما التحالف مع أمريكا، لكنهما أيضا حضرا خطة بديلة حال انقلب الحليف الأمريكي عليهما بشكل كامل، خاصة وأن أجندة الحزب الديمقراطي الأمريكي كانت واضحة منذ دخول بايدن للبيت الأبيض: العودة إلى الاتفاق النووي مع إيران بعد انسحاب الحزب الجمهوري وعلى رأسه الرئيس السابق دونالد ترامب منه، إضافة إلى تردد الولايات المتحدة منذ وصول الجمهوريين في تصنيف الحوثيين في اليمن على أنهم جماعة إرهابية، مع عدم وجود رد عسكري من الولايات المتحدة عندما تعرضت منشآت أرامكو النفطية السعودية لهجوم، ورغبة واشنطن المعلنة في خفض تدخلها العسكري في الشرق الأوسط، ما حدا بدول الخليج عموما وخاصة الإمارات والسعودية بدء التفكير بعدم الاعتماد على الولايات المتحدة كضامن نهائي للأمن، مع الاحتفاظ بعلاقات شراكة استراتيجية مع واشنطن تفيد الدولتين الخليجيتين بالقدر ذاته الذي تفيد به أمريكا، مع عدم إغفال ظهور عالم متعدد الأقطاب وخصوصا مع صعود روسيا والصين،
ما يفسر جري واشنطن لإعلان قطر الدولة الخليجية الأخرى شريكاً وحليفاً أساسياً من خارج حلف الناتو في محاولة لتعويض ما قد تخسره من تراجع العلاقات مع الإمارات والسعودية. الديمقراطيون مغضوب الخليج. رغم أن التراجع الأكبر بعلاقات الولايات المتحدة خليجياً منذ وصول بايدن على رأس الحزب الديمقراطي للحكم كان مع السعودية والإمارات، لكن كان من خلفهما بدرجة أقل باقي دول مجلس التعاون الخليجي باستثناء قطر التي اعتادت على التغريد خارج سرب دول التعاون. وفي نظرة على ملفات أدت لتوتر العلاقات بين واشنطن والسعودية والإمارات، يبرز أولاً ملف مقتل الصحفي السعودي جمال خاشقجي وما تلاه من تجميد إدارة جو بايدن فور وصولها البيت الأبيض مبيعات الأسلحة للسعودية بشكل مؤقت، رغم علم واشنطن بحاجة الرياض لأسلحة على رأسها الصواريخ الدفاعية بظل ازدياد الهجمات الحوثية، قبل أن تبدأ واشنطن محاولة الضغط على الدولتين الخليجيتين بملفات حقوق الإنسان التي باتت سلاحاً تستله واشنطن بوجه كل من قد يفكر بالخروج عن طاعتها. ثم جاء موقف واشنطن من الحوثيين وتعاملها بفتور مع مطالبات اعتبار الحركة المدعومة إيرانياً منظمة إرهابية، حيث تجلى هذا في أشد صوره وضوحاً مع الموقف الأمريكي المتواضع من الهجمات على الإمارات، كما أن تقارير إعلامية باتت تتحدث عن إحباط إماراتي من بطء وتيرة تنفيذ صفقة شراء المقاتلات الأمريكية من طراز F-35، ما دفع أبو ظبي إلى الإعلان عن نيتها تعليق المباحثات حول الصفقة. وفي النهاية يتربع على عرش أسباب تراجع العلاقات انخراط واشنطن بجهود إحياء الاتفاق النووي بين إيران والقوى العالمية، وهو ما قد يؤدي لرفع العقوبات عن طهران وإعطاء اقتصادها دفعة ترسخ من إيران قوة إقليمية تثير القلاقل والتوترات بدول الخليج، خاصة وأن دول الخليج راقبت بقلق انسحاب أمريكا من أفغانستان، تاركة حلفائها هناك لمصيرهم، وهو ما يخشى الخليج تكراره بانسحاب أمريكا من المنطقة وترك إيران لتملأ أي فراغ عسكري استراتيجي فيها، الأمر الذي ستواجهه الرياض وأبو ظبي بالمضي قدما في تأسيس علاقات استراتيجية مع الصين وروسيا من دون الإمعان في إغضاب أمريكا التي يكفي أن ترفع العقوبات عن إيران وفنزويلا مثلا لتجعل نفط الخليج بأقل قيمة له. وبالتالي يبدو أنه ليس أمام الإمارات والسعودية إلا الحياد فيما يخص الحرب على أوكرانيا، مع استمرار بعث رسائل تراجع العلاقات مع واشنطن، وكان آخرها توقيت إعلان السعودية زيارة الرئيس الصيني شي جين بينغ إليها قريباً. وفي حال تمت الزيارة فإنها ستكون الزيارة الخارجية الأولى للزعيم الصيني منذ بدء وباء كوفيد-19، حيث ستحمل الزيارة دلالات كبرى في وقت يتبلور محور روسيا والصين ضد الغرب، خاصة وأن خطوات اقتصادية كبرى سبقت الزيارة تمثلت بطلب صندوق الثروة السعودي وقيمته 450 مليار دولار الحصول على ترخيص العمل كمستثمر في الصين، بحيث يستطيع تداول الأسهم بالعملة الصينية مباشرة بدلاً من الاضطرار إلى العمل عبر الدولار الأمريكي. بينما يبدو أن الخطوة الاقتصادية الأخيرة التي أغاظت بها الإمارات أمريكا إعلان عزم أبو ظبي استخدام تكنولوجيا الجيل الخامس من إنتاج شركة هواوي الصينية. فهل حقاً بدأت السعودية والإمارات دراسة التغيرات الجديدة بالعالم وبناء تحالفات جديدة عبر تقوية علاقاتها مع الصين الذراع الاقتصادية الأقوى في العالم، وعدم معاداة روسيا كما تريد الولايات المتحدة، بما يضمن أمن هذه الدول الخليجية التي تعلمت من دروس تلقتها دول أخرى وضعت كل بيضها في سلة الولايات المتحدة التي لا تحركها إلا مصالحها؟ أم أن المسألة لا تعدو كونها خلاف مصالح على المدى القريب ولا وجود لخلاف استراتيجي حقيقي، حيث ستبقى واشنطن الحليف المفضل لكل الخليج؟